ريحة الأكل تجنن يا ولاء، والله العيد له طعم معاكم. كل سنة وانت طيب يا حبيبي. حتة اللحمة دي متعملش عبير، بنتي بتحب النوع ده هبعتهولها. بس اللحمة دي بتاعتنا يا طنط. انتي هتحاسبيني على كيلو لحمة؟ تيتا، هو احنا هناكل اللحمة اللي في الشنطة دي امتى؟ إيه ده يا أمي؟ ده عشان أختك بس. حقك عليا. خدي. دي حتة ضاني، كل سنة وانتي طيبة. وانتي طيبة يا طنط. أنا تعبت من المشاكل، الطلاق أحسن. علشان ايه؟ انا عملت ايه؟ ابني يستاهل واحدة احسن منك. كنت فاكرة انك سندي. نور! اتفضل اقعد يا استاذ احمد. أنا عارف إن غلط يا نور. أمي كانت بضغط عليا. اللي بيحب حد ما بيسيبوش يا احمد. ممكن نبدأ من جديد؟ انا بدأت فعلا بس من غيرك. ماما بصي، انا جبت درجات حلوة قوي ونجحت. قلت لك ما تقوليش ماما، امك ماتت، انتي فاشلة. انا مش امك وامك ماتت. لا بابا الحقني، هي ضربتني وقالت لي ما تقوليش ماما، وقالت لي امك ماتت، انا مش امك. شش، أنا هنا يا حبيبتي، أنا معاكي. هي قالت لي كده، انا خايفة. متخافيش، أنا معاك. أنتِ ضربتي بنتي؟ مستحيل، دي مش بتحبني وعاوزة تفرق بينا يا حبيبي. انا بحاول اكون ام ليها وهي رفضاني. لازم أعرف الحقيقة، أنا هطلب كاميرات المراقبة. الحقيقة أحياناً محتاجة دليل. كده علقت الكاميرات في الشقة كلها، وعرف اللي بيحصل من ورايا. ممكن تغرفي لي؟ انا جعانة. امشي من قدامي، مفيش أكل. انا عملت ايه بس؟ قلتلك ابعدي عني. كفايه تمثيل. أنا كنت بهزر، اسمعني بس. دي طفله مش عدوه ليكي، اطلعي بره. اللي يوجع بنتي ملوش مكان في بيتي. حقك عليا يا حبيبتي، من النهاردة مفيش حاجة هتزعلك تاني. اوعى تسيبني تاني. عمري ما هسيبك تاني يا حبيبتي. انا بحمد ربنا ان عندي صاحبه زيك يا نور. احنا مش صحاب يا ملك، احنا اخوات. انتي الوحيدة اللي بحكي لها كل حاجة. وأنا عمري ما سيبك يا حبيبتي. مالك يا نور، بقيتي مشغولة اليومين دول ليه؟ لا عادي، بس ظروف. انتي متغيرة معايا ليه؟ انا بعتلك امبارح ما رديتيش عليا. لا نسيت ارد بس. هي بعدت عني ولا انا اللي حاسة زيادة؟ مالك حساسة قوي، بتتعبني بصراحة. انا بتعبها؟ انتي بتقولي عليا حساسة من ورايا؟ استني، انتي بس فهمتي غلط يا ملك. انتي بصراحة مكبرة الموضوع قوي وأوفر. انا بس اتكسرت. مش عشان بقينا اصحاب شوية يبقى لازم نفضل قريبين طول العمر. بس انا كنت حقيقية معاكي. انا كنت بدافع عنك قدام الكل وانتي بتتكلمي عني. المشكلة مش انك بعدتي، المشكلة اني كنت شايفاكي امان وبثق فيكي. خلاص كل واحد يركز في حياته. تمام. أصعب درس اتعلمته إن مش كل حد قريب يبقى صديق. الصاحب الصح مش بالكلام الحلو، الصاحب الصح أمان، واللي يكسرك من وراك عمره ما كان صاحب. الساعة 7 الصبح، صحيت بدري كالعادة. كل يوم بقول هبدأ بداية جديدة، وكل يوم بلاقي نفسي نفس البنت بس أقوى شوية. أول حاجة بعملها فنجان قهوة. مش بحب طعمها قد ما بحب اللحظة الهادية اللي قبل الزحمة. الدقايق دي هي الوحيدة اللي بحس فيها إن الدنيا مستنية مني حاجة حلوة. يمكن حياتي بسيطة، بس التفاصيل الصغيرة دي هي اللي مخلياني واقفة.
أنا مش بحارب العالم، أنا بس بحاول أعدي يومي بسلام. أوقات بفتح الشات القديم مش عشان أرجع، بس عشان أفتكر قد إيه كنت بحب بصدق. الغريب إن الذكريات ما بتوجعش، اللي بيوجع إن الشخص نفسه بقى ذكرى. الناس شايفاني عادية، بضحك بهزر بعيش، بس محدش شايف التعب اللي ورا الضحكة ولا المحاولات اللي محدش سمع عنها. الغروب دايما بيفكرني بحاجة، إن مهما اليوم كان طويل لازم يخلص. يمكن بكرة يبقى أهدى، يمكن قلبي يرتاح شوية. قبل ما أنام بسأل نفسي سؤال واحد: أنا حاولت النهاردة؟ ولو الإجابة يبقى اليوم نجح حتى لو محدش لاحظ. دي مش قصة بطلة، دي يوميات بنت بتحاول تعيش وتفضل طيبة رغم كل حاجة. ايوه هاتلي الاندومي بسرعه. مش ماما قالت لك بلاش اندومي؟ متقولهاش، دي اخر مره. طيب آخر مرة. شكرا، اخيرا بقى هاكل الاندومي. ماما على طول منعاني منه وانا بحبه. الكبار دول دايما بيعملوا اللي هم عاوزينه. اتاخرتي ليه يا ادم؟ كنت بلعب بس. ادخل اغسل ايدك عشان تاكل. مش جعان. غريبة، انت دايما جعان. بطني وجعتني قوي. مالك يا حبيبي، فين الوجع؟ مش قادر، بطني بتوجعني. استحمل، هنروح للدكتور حالا. انت كلت ايه النهارده يا ادم؟ بصراحه انا اكلت اندومي. اندومي؟ اندومي؟ امتى وازاي؟ كنت باكلها في الشارع من غير ما اقولك يا ماما. الاكل ده كل يوم غلط جدا على معدة الاطفال. انا كنت فاكر ان ماما بتحرمني منه عشان مش عايزاني افرح. أنا كنت بخاف عليك يا آدم. أنا بمنعنك عشان بحبك مش علشان أزعلك. انا اسف يا ماما، مش هخبي عليكي حاجه تاني. وعد وعد. خلاص يا بطل، شوية علاج وهتبقى كويس. حاضر يا دكتور. المهم تبقى بخير يا قلبي. اربطه كويس. هات الميه. فين السكينه؟ كل سنة وانتوا طيبين. يا بنات ركزوا، ده عيد كبير مش هزار. عاوزين نعمل فتة حلوة كده. مزودة مية ليه؟ الفتة بقت شوربة. آسفة تيتا، حسيتها نشفة. شوربة يا بنتي. حاضر يا طنط، ده اول عيد ليا وانا متجوزه. سيبيها تتعلم يا ماما. مالك يا بنتي؟ زعلانة ليه؟ احنا في عيد. ولا حاجة، بس ده أول عيد مش في بيتي. البيت بيتك، واللي يسيب بنتنا هو الخسران. الحمد لله كده الفتة خلصت. كل سنة وانتوا طيبين يا ولاد. ماما، العريس اللي قلتلكوا عليه عايز يجي بعد العيد، بس أنا مش مرتاحة. يا بنتي، الجوازة اللي تبدأ بخوف عمرها ما تكمل بفرحة. كل سنة وانتوا طيبين يا ولادي، عيد كبير سعيد. يلا كله الخروف والفتة العيد، عيد بلمتنا وبيتنا الدافئ.